طيب يا ربح ازاي يا معود بسنة تفتك بالعدان وزغر سنة انت عتفوتك المريخ رافع والنجمات هورايات سنة يا رم في الزين يا المعود في سنة تفتك بالعدام وزغر سنة انت عتفوتك المريخ رافع والنجمات هورايات سنة قلت يا بر ما صفيت نافع لولا ما شاعر محنك اذا اخرجتني تخلي المدافع تزتك بالبحر ويخيب ظمار يا بحر الموجتك عالشر دافع يا بحر الموجتك عالبر دافع افتخر لما يدافع زين عنك وانا مع زين عنك مش لحد دافع مش كرامة حدا يا بحر لكن كرامة ما شرب لبنان منا يا بحر الموج تقع البر دافع السكر لما يدافع زين عنك وانا مع زين عنك راح الدافع مش كرامة حدا يا بحر لكن كرامة ما شرب لبنان منا يا متوسط انا شاعر امامك العيني مقام كتير اكبر من مقامك عموجك مثل ما قمت المراكب انا فكري عموج الشعر قام ويا شافي عليك شمع الشعر ساكت عيوني وتخشب موجتك مذبح الخامه وعشعري صارت رمالك مساكب خزام وشوف ما اجمل خزام انا على منبري الشعار ناكب ويا شعر بيشهدوا فيجي طلامه حملتك عجبوني وعالمناكب وكلوا للمقلل احترامه يا سجد قبل ما تحاكي المواكب صول لسانك وضبط كلامك إذا الليلي رح تقف الكواكب مثل ما كسرتك بحفلة بتاتر بخلدي رح تكسر لك عظامك. أنا على منبري شعار ناكب يا عيون يا عيون يا شعر بيشهدوا فيجي قيامك حملتك عاجبوني اوعى المناكب وكلوا المقلل احترامك يا سجد قبل ما تحاكي المواكب طول لسانك وقفك سلامك اذا الليل رح تقطف كواكب مثل ما كسرتك بحفلة بكاس حفلة السافر بخلدي رح تكسر لك بالسافر بالسافر بعد ما رفعت راسي وطلبتك عشواتي بضعف راسي كان يوم قالوا الأكترية يا سيد ليش ما شفناها أكتراتي قلت انبحت النظرة الشجية وبصوتي ما بقي نبنة حماسي وبل معروف بالحفلة عشية ما بعرف شو حطولي بكاسي يا مشتغل بالطائف يجي على الحجات لكن تكواسي يعني معروف كلمة جوهر يجي صعب الجوهر تفطي نحاسي يعني معروف الشيعة الأبي يجي بفرد كتاب والذات الدراسي وإذا مش ابن عمي إن تخجي نحن ما نسينا وكل شناسي نحن اخوي يا شباب نحن اخوي
تهدر بعد ما رفعت راسي تهدتك عشرة بضع راسي ثاني يوم قالوا الأكترجي يا سيد ليش ما شفناك قاسي طرت البحث النغمي الشجيجي وبصوت ما بقي نبرد حماسي وبني معروف في الحفل عشيجي مش عارف شو حطولي بتاتي ولك استحية نشتغل بالطائف تجي على هالحكيات لازم لك قواسي بني معروف كلمي جوهرجي صعب الجوهر تصفي نحاسي بني معروف والشيعة الأبيجي بفرد التاء والذات الدراسي وإذا مش ابن عمي قلت خجي انت احنا ما نسينا نشيشنا بني معروف في طيوك الحميجي جزاهل هالحميجي والفراسي وسقوك دموع أزهار النبيجي وقلب بلون تلجات الرواسي وما كانوا بالعقيد الفاطميجي لا بالمرجلي ولا بالسياسي ولا كانوا بالطهارة المريميجي وصرخ يسوع بتقول جراسي وسخنوا على جروح الخفيجي بيطيب الجروح بلا نطاسي وإذا بيمشوا على تراب الخفيجي الخفيجي الفيك بتصفي قداسي وأنا منهم من الخزن الغنيجي صديق بحس ناسك مثل ناسي لأني من طهر إني وبجي ما بفرق أساسك عن أساسك وطنفرض مثل ما قلت القضيجي زغلنا الكاس ينقشش كراسي وطنفرض مثل ما قلت القضيجي زغلنا الكاس ينقشش كراسي مازال ريقك بيقتل الحجي شو همك لشربت كاس التعافي وهلك هون بالحفل القوجي لتاخذ لتشرب قدم شاي وهلك هون بالحفل القوجي ما بدي تشرب شاي كاسي ولتاخذ من حدا فنجان مجي ولتسقي طاستك من غير طاسي وانا رح نشت دموعي الزكيجي وما رح بطيك من كاس الحساسي رح بطيك من دمك شوجي حتى بموتة العالم يطول النجاة الفيك قضيت عن النجاة انتفي انتفي يما قلعي منك الثارة انت في يما اختفي منك خسارة يا اجمل من عجوز الاختيارة وانا بمن روح نبطلها ونصيبي وين اضطنك باي عمارة انت في روح اختفي منك خسارة يا اجمل من عجوز الاختيارة وانا بمن روح ندفنها ونصيبي وين اضطنك باي عمارة اضطنك هون بالارض الخصيبي بالزحف يسود تراب الطهارة رح اضطنك بالحجارة غصيبي لا لا وفيك مش غبن الحجارة مهلك رح اضطنك بالحجارة غصيبي لا لا وفيك مش غبن الحجارة اضطنك وين بوراق الكثيبي القلم بيصيح بهدلت الحضارة اضطنك وين بكوارة كئيبي بلزح فيك قنحات الكوارة اضطنك وين بمغارة كئيبي اضطنك وين بمغارة قريبي مني بينتقم طفل المغارة وين اضطنك التربي رهيب القبر يضاف ما بيرضوا النصارى ولا بتستقبلك ضرب الهريبي حتى ولا ترضاك النصارى ومالك هو المطرح يا حبيبي لانه في امارة بارض خلدي وانت مش مركزك بين الامارة اضطنك وين بمغارة قريبي مني بينتقم طفل المغارة اضطنك وين بكوارة كئيبي بنزح فيك قمحات الكوارة اضطنك وين بمغارة قريبي مني بينتقم طفل المغارة وين اضطنك التربي رهيبي قبر يضاف ما بيرضوا النصارى ولا بتتخذ لك درب الهريبي وحتى لا بترضاك النظارة وملكها المطرح يا حبيبي لأنه في أمارة في أرض خلدي وانت مش مركزك بين الأمارة وحفلات التحدي في وطنها تعرف مين غلاها وضمنها
لها سنتين دمات الضحايا بتسأل عن طليع اللي دفنها. وانت وبعد شعار البقايا عيلي جاهلي البي الحضنها. عم بتحاربوني بهالقرايا لاني للدنيا مدوخ زمنها. لك يا اصحاب القوافل مش غنايا يا اقدام اللي بخجل امتحنها. يا شبابيك مخلوعه ومرايا كسرها الجهل ساعت ما دهنها. ابغضوني حاربوني يا وفايا اتركوا لك من زكيه للعجنها. حرام السنكر يجيبها النوايا تحمل جوهرها غالي ثمنها. اتركوني للعمي يفرق هدايا. اتركوني للعمي يفرق هدايا ضروري المي يشربها لحفنها. وتيبقى الغير شايفكم قوايا بعدوا عني وعن الديري وسكنها. انتو مثل نسوان العرايا من الخلقة اللي بصيد السحر منها. وانا بعرف بصالون الصبايا الصبي اللي تبقى كثير حلو بصير ويبعدوا البشعين عنها. يا انصار الشعر يا تسلمولي انتو بتعرفوني من نجولي. انا شعري باساس المجد ركي القوافي قصر مرمر عمرولي. انجبيني كلمة بينحك حكي يا من ضحك العتم الخجولي. ويا الحب عين الجين بكي فأسقي وردة الحمرة البتولي. اعلقنا وما بقي للحرف سكي واجي قسم حدي وخطولي. جفت معاد بطلع الدكي ومهر معاد يسوى للخيولي. لك تشكي يا دني علجي تشكي يما الف سجد يبعثولي. وكل سجد بقلبه بشك شكي وبخلي العذارة يظل طولي. وانت اللي معي سكيت سكي يا حقلة شعر متحدي فصولي. ولسانك عامله بهالحقل سكي وراسك قايد السكي بسهولي. تكي راسك المرفوع تكي سيوف كتير مثلك تكتكولي. وكل ما تكي في الساعات تكي بيجوا طيور الربيع تكتكولي. انت ساعة ما فضحتك عن حكي وجبرتك تنحني قبال الرجولي. صرت بحقنا لسانك تحكي ولمت الزقفولي عالبطولي. لك وحياة النبي العنون زكي الحجاج مكي بيشهدولي. يعني لو تحديتك بمكي بصيروا كل ما غنيت رد يقولوا عيدها ويزفوا. حكي راسك المرفوع تكي سيوف كتير مثلك تكتكولي. وكل ما تكت الساعات تكي بيجوا طيور الربيع تكتكولي. وبساعة ما فضحتك عام حكي وجبرتك تنحني قبال الرجولي. صرت بحقنا لسانك تحكي وانت لزقفولي عن بطولي. ولك وحياة النبي العنون تبكي انا حجاج مكي اللي يشهدولي. يعني لو تحديتك بمكي بصيروا كل ما غنيت ردي يقولوا عيدها ويزقفولي. وفي شاعر جار هالارض الوجيهة بحقد جار عروح النزيهة. وفي شاعر جار هالارض الوجيهة بحقد جار عروح النزيهة. ولاني كتير مثله صرت قادر رفض اسمي ولحفلاتي نسيها. وبهالحفلي لاني جناح جابر راح لعندك وقلك الغيها. وانت مرضي طالع الخوف صابر لو ما زين من قلبه رضيها. في شاعر جار هالارض الوجيهة بحقد جار عروح النزيهة. ولاني كتير مثله صرت قادر رفض اسمي ولحفلاتي نسيها. وبهالحفلي لاني جناح جابر راح لعندك وقال لك الغيها. وانت مرضي طالع الخوف صابر لو ما زين من قلبه وبيها. يا زين اعتز بالحفلي وكادر كسيها اسمك واسمي.
كفيها كفيها نحن للمنابر والمحابر وقد رب الله قد نبيها شو بهمنا المخيال عابر ميل الحارة بالشمس تطفيها وكله اللي تعهدنا يثابر ويضمن في الحفل بيشتهيها نعمل الحفل على السوح المقابر بتوح الام وبتشهق بنيها وبيطيروا يسألوا قمار العنابر الكروت النايم بدنا نشتريها ولا تسأل شو بيجيها من الاكابر بتجيها الناس عن بكرة ابيها لانه بيعرفوا بشاب المنابر الحفل وان ما كانت بتنجح اذا كانوا طليعوا زين فيها